السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قبل ما ندخل في الفيديو، أولا أنا بشكر الناس جدا اللي هي طبعا اقترحت لي حاجات. اما قلت امبارح ان انا كان عندي الم جامد في ضرسي، بجد والله بشكركم وبحبكم في الله فعلا يا جماعه. فعلا حكايه القرنفل دي انا ما كنتش عارفاها. ربنا يجازيكم خير يا رب، وربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ابدا ابدا، وبحبكم في الله والله، بموت فيكم. وفعلا ضرسي والله خف من امبارح ومش محتاج ان انا اقلع ولا حاجه، الحمد لله. ربنا ما يحرمني منكم ابدا ابدا. والستات برضو الجميله الحلوه حبايب قلبي اللي بقول اسمعوا الفيديو حتى نصه بيقسموا لي بالله ان هم بيسمعوا الفيديو الاخر وبيعيدوه 3 مرتين. ربنا يخليكم ليا طبعا والله، انا عارفه ومتاكده، وانا بقول في الفيديو برضو متابعيني حبايبي اللي بيسمعوا الفيديو للاخر، انا عارفاكم بالست. ربنا يخليكم ليا يا رب. النهارده بقى هننشر عند عاوز اخد رايكم بس في حاجه كده، لان بجد انا الطيور الايام دي يعني الشهرين دول يمكن خسرت فيهم، ما كسبتش. خسرت فيهم. اولا انا ما ببيعش طيور كبيره ولا حاجه، انا ببيع الطيور الصغيره بس، الكتاكيت والكلام ده كله، وانا نشرت لكم قبل كده. يعني اللي بيعود كتاكيت بط ما اعرفش ايه بجيب له. بس طبعا البط الكبير ده ببقى مخليه كده اولا لتصوير الفيديوهات والمعلومات والوصفات والحاجات اللي انا بعملها لكم، وثانيا بخليه لبيتي. فطبعا انا عايزه اخد رايكم بس في حاجه. الطيور هنا حاسه ان هي مش نافعه، والناس اللي كانت متابعاني من زمان وعارفه ان انا الطيور بتاعتي كانت تحت حلوه جدا جدا، وكان انتاجها عالي، وكنت بطلع على الاقل كان عندي 3 بطات مسكوفي، كان بسم الله ما شاء الله كان انتاجهم عالي جدا جدا فوق ما تتخيلوا والله يا جماعه. كنت بطلع اكتر من 100 بطايه ويعيشوا ويكبروا كلهم. والناس اللي ترجع للفيديوهات القديمه خالص هتشوف كميه البط اللي كانت عندي لما كنت يعني ساعات كنت حاطاهم تحت وكانوا في الجنينه وكده. المهم يا جماعه، طبعا انا هاخد بقى رايكم في حاجه كده. انا عشان طبعا باكل الطيور فما بلقاش منها فايده وكده، وبتخسر، والمكان هنا شمس والمكان كبير، والطيور طبعا زي ما انتم عارفين يعني السور بتاعي برضو مش عالي قوي، ففيه فراخ وكده بتروح عند الجيران. حتى انا ما بقولش لحد هاتها، لان انا ملياش خلطه بحد او هنا يعني. طبعا انا بحب جيراني جدا وهم بيحبوني، بس ملياش خلطه قوي يعني بحد، يعني ما بخرجش بره كتير ولا بروح عند حد كتير. من البيت ايام ما كنت في الشغل لكده لمصالح البيت وخلاص. يعني ما احبش انا القعده مع الستات والكلام والرغي والكلام ده كله وسير الناس والكلام ده، لا انا بالذات ما احبش كده، وهم كل هنا عارف عني الموضوع ده. فانا كنت عايزه اخد رايكم بقى كده في حاجه، ان انا انقل البط بتاعي تحت اسيبه في الجنينه، وفي الاوضه اللي تحت طبعا اللي كان فيها الفراخ البياضه طبعا دي انا نقلت الفراخ البياضه دلوقتي في المنور اللي كان فيه الحمام الاول، والفراخ ما شاء الله حلوه جدا يعني. عايزه بقى اخد البط ده كله، اسيب بس الحمام هنا. الحمام استقر وبيبيضوا زي الفل، اسيب بس الحمام هنا يا جماعه، وانزل بقى اذا كان البط او الفراخ بس. انا طبعا عامله الفيديو والله ده مخصوص عشان اخد رايكم، لان انتوا طبعا معايا على الحلوه والمره. ربنا ما يجيب مر يا رب، وربنا ما يجيب حاجه وحشه ابدا. انا هاخدكم بقى معايا تحت وافرجكم على المكان كله، وهاخد ارائكم واقول لكم واوريكم وافكركم برضو بايام زمان، ايام ما كنت بخلي البط له مكان مستقل والفراخ مكان مستقل. فانتوا خليكم معايا كده وقولوا لي رايكم بقى بالكام. ده طبعا يا جماعه الدور التحتاني زي ما انتوا عارفين اهو، ده الدور بتاع التحتاني، ده الباب طبعا اللي بيطلع على الجنينه بتاعتنا اهو. بقى الهواء بقى الله اكبر، شايفين الهواء ما شاء الله ما شاء الله. يعني الطيور فعلا لو جت هنا هتحيا من جديد. انا كنت بربي يا جماعه الطيور الاول هنا، كنت دايما بربي الطيور الاول هنا، ما كنتش مربيها فوق. انا الصراحه طيوري ما انتاجها ما قلش الا من يوم ما طلعتها فوق. فوق زي ما انتم عارفين شمس. دي طبعا يا جماعه شايفين الذره، هوريكم الاول قبل ما اوريكم المكان اللي انا هلبس فيه الطيور. شايفين بقى بسم الله ما شاء الله. دي الذره يا جماعه بتاعتنا. طبعا الذره دي احنا عاملينها برضو عشان الطيور، اكتر انتاج للطيور يعني دي ذره شامي اللي هي الكيزان اللي بتتشوي دي.
هنشوي بقى مع بعض ان شاء الله باذن الله في الشتاء. ربنا يعني عطلنا اللقاء والبقاء باذن الله. شايفين يا جماعه بدات بقى الذره اهي تطلع بتاع الكيزان بتاعتها اهو ما شاء الله، وبدات تعمل الانتاج بتاعها اهو. ده يا جماعه كده ده هو ده الكوز اللي احنا بنعمله، اللي احنا بنشويه، واللي احنا بناخد منه البتاع الدشيشه البيضه. هي دي الدشيشه البيضه، دي الغله البيضه مش القمح، لا الغله البيضه. وما شاء الله اهو كبرت جدا جدا جدا. هوريكم بقى المكان اللي انا عايزه انقل فيه الطيور. طبعا هنا المكان ده يا جماعه دي طبعا عربيه كده واحد بيسيبها، يعني سايبينها له كده، بيودي على الحضانه، فبيجي يركنها هنا. اما ياخد بقى العربيه دي بتاعته هوسع المكان هنا ان شاء الله. المكان ده طبعا هو ده كان مكان الباميه، ده كان مكان الباميه اللي لقيت القطه اللي كانت تعبانه فيها. وبالمناسبه يا جماعه القطه والله ماتت، عملنا اللي علينا وصراحه ربنا هي ما عاشتش كتير، يعني جبنا لها علاج وكده وهي ما عاشتش، ماتت. ده المكان طبعا لسه انا بقترح، يعني انا وجوزي بنقترح على بعضينا ان احنا نبني قطان هنا للبط. يعني ان احنا نبني قطان هنا للبط للطيور كلها يعني عامه. طبعا المكان ده اللي كان فيه الاول الاوضه دي اللي كان فيها الفراخ البيضاء البياض اللي بتبيض. المكان ده طبعا يا جماعه انا بخاف افتحه اصلا دلوقتي لا الاقي فيه اي وغش ولا اي حاجه، عشان احط فيه الطيور لازم ينضف جدا، بخاف منه جدا جدا. عشان كده نقلت الفراخ. طبعا ده لامن بقى كراكيب دلوقتي، جرادل التشطيب وحاجات قديمه، حاجات العربيه وحاجات كل حاجه قديمه كل ما تتخيلوه هنا. لكن انا عايزه انزل بقى الطيور بتاعتي هنا، اوضب الاوضه وانضفها واحطها هنا. بجد انا خايفه افتح الباب، يعني حاسه ان هلقى تعبان او اي حاجه، لان بخاف من الحاجات دي جدا. اهو انا هقول لكم بقى الاقتراحات اللي احنا عاوزين نعملها، وانتوا قولوا لي اي اقتراح، يا نقولهم في المكان ده يا نيجي هنا تحت الشجر. بس عشان ابني قطن هنا ما نش ضامنه بقى الثعالب والكلام ده كله منهم هيبوظوا الشجر، لان زي ما انتم شايفين ما شاء الله الشجر طرح اهو، الله اكبر. شايفين ده البرتقال، لا ده ليمون، ده ليمون فرنساوي، ده مش برتقال، ده ليمون، ده ليمون. البرتقال اهو ده برتقال سفندي اهو ما شاء الله. شايفين بدأ يكبر بس لسه ما اصفرش اهو ما شاء الله. ده برضو ده الليمون زي ما قلت لكم، او برتقال والله ما انا عارفه. المهم ان فيه شجره في الاثنين دول ليمون او برتقال مش عارفه. فطبعا يا جماعه المكان ده افضل واحسن مليون مره، لان الطيور كده هتيجي هنا وهتاكل وهتشرب، وفي وقت الظهريه وكده هتيجي تحت الشجر كده وترقد، هتيجي تحت الشجر ده وترقد. المكان ده حلو جدا جدا للطيور، وان نعمل فيه مشاريع كتيره كمان. طبعا زي ما انتم شايفين الميه اهي جنبهم والخرطوم والحنفيه، يعني مش هتعب في اي حاجه. خرطوم اهو اوصلوا ويشربوا زي ما هم عاوزين. طبعا المكان ده برضه يا جماعه انا بخاف منه قوي جدا. المكان ده اللي كنت برقد فيه البط زمان، كنت عامله فيه عشش وبرقد فيه البط زمان، والله كان بيطلع لي احسن انتاج، والناس اللي موجوده معايا عارفه الكلام ده كله. بجد كنت باخد منه احسن انتاج. بس انا بخاف من الاماكن يا جماعه اللي جنب الشجر والحاجات دي. زي ما انتم عارفين الناس اللي شافت معايا التعبان الكبير اللي احنا لقيناه هنا، فانا من يومها وانا خايفه. بس هو ان شاء الله الافضل، لان انا برضو المكان ده كله برضو عايز اخد ارائكم. المكان ده كله انا عايز ازرعه نجيله، وارمي بقى الانتريه القديم ده، ازرع ده كله نجيله، واعمل سور هنا على الارض كده، اعمل سور وازرع نجيله، واجيب واعمل يعني بسين صغير كده للاولاد، او اشتري بسين جاهد او اي حاجه. فانا عايزه اعمل الحته دي تبقى قاعده لينا جنينه بجد، يعني لان زي ما انتم شايفين يعني ما شاء الله منظر البيت حلو. هو فعلا مش ناقصه الا الجنينه وكده. العنب زي ما انتم عارفين ان السنه دي العنب كله اتسرق من عندي. ده عشان الفوضى اللي احنا فيها طبعا اهو، عشان طبعا كل حاجه فاتحه على البحري، واللي يعوز ياخد حاجه بيدخل ياخد، واللي يعوز وبمزاجه، اللي يدخل واللي بيطلع. ما بنقولش لحد لا، كل اللي بيعوز حاجه بيعملها. والمكان سايب، احنا قاعدين بقى في الدور الفوقاني وبيتنا سايب من هنا،
فكل اللي هعمله ان شاء الله باذن الله الفتره دي الجايه دي ان انا هبني سور كده هنا، واعمل باب حديد هنا واقفل على البيت، واعمل الحته دي نجيله، وابني اوضه هنا للطيور بس. فانا حبيت اخد رايكم، فانا مستنيه بقى تعليقاتكم وارائكم، وشجعوني كده وقولوا لي اعمل ايه بالظبط، لان كل حاجه انا باخد رايكم فيها وبختار الراي الصح وبعمله. بس حبايب قلبي، ويا رب اشوفكم في فيديوهات تانية، والسلام عليكم ورحمه الله.